عليكم، ان شاء الله قاع تكونوا غايه. اليوم جبت لكم تحلية اقتصادية وبنينه بنينه بنينه بالبزاف. ما تامنوش بلي هذاك الكاناش بالماء. تبعوا معايا المقادير. نحتاج ربع مغارف كبار نتاع سكر، نديرهم فوق النار نخليهم يتكراميليزاو، نقصوا لهم كاع. كي تشوفوا هاد la couleur c'est bon، حركوهم وزيدوا لهم كاس تاع الحليب يكون حامي. هاد الحليب حامي يساعد السكر تاعكم باش يذوب خفيف. في جهة واحدة اخرى جبت bol، نفس الكيله تاع الحليب درت بها زوج كيسان، ثلاث مغارف ممسوحين تاع la maïzena، ونخلطوا الخليط تاعنا بارد في بارد. من بعد نضيفوه لكاس تاع الحليب والسكر اللي كانت كراميليزا ونديروهم فوق نار تكون متوسطه. بعد ما يغليو نقلعوه ونخلوه à côté. Donc انا غادي كطبقه غادي ندير ال mangoté اللي زاد لها لذة على لذة، mangoté بال chocolat والعسل. لكم الاختيار، تقدروا ديروا gâteau sec، تقدروا ديروا les madeleines، يعني لكم الاختيار. دائما نقول لكم الجود من الموجود. كان كلمسه انا نبغي نضيف ملعقة صغيرة نتاع الفانيلا، كلمسه اختيارية يعني. من بعد غادي نخلوه يبرد وغادي نحضر واحد الكاناش ساهل ماهل اقتصادي بالبزاف. نص كاس تاع ماء، 4 مغارف كبار تاع سكر، مغرف تاع المايزينو، ملعقة نتاع الكاكاو، نخلطوا بارد في بارد. من بعد نديروهم فوق النار، بعد ما يغليو نديروا له ملعقة تاع زبده، تقدروا تستغنوا على الزبده. نديروه في les ramequins كيما راكم تشوفوا ونخلوه يبرد، نديروه في الفريجيدار وتاكلوه بالصحة والهنا ان شاء الله. شكرا.